صوت أرعب أركان النظام السوري وألهب حماس المتظاهرين ضده. وبعد 9 أعوام من الثورة تمكن النظام من قتله، لتخسر الثورة السورية حارسها ومنشدها عبد الباسط الساروت. هو الشاب الأسمر أو البدوي كما أحب أن يلقبه أصدقائه، الصغير الذي خرج على الأكتاف لينشد للسوريين وثورتهم شاحذا هممهم لمواجهة النظام السوري. من حي البياض الحمصي خرج عبد الباسط الساروت الذي كان يسير باتجاه احتراف كرة القدم والوصول للنجومية بإمكانياته المميزة، وقد حصل عليها لكن بطريقة أكثر متعة. فاللاعب الذي نال جائزة ثاني أفضل حارس في قارة آسيا بات أيقونة لن تتكرر في تاريخ الثورات. كيف لا وهو الرجل الذي جمع السوريين بحياته ومماته. هو الشاب الذي عصى أوامر النظام وصاح بالمتظاهرين بوجهه ليلاحقه لسنوات ووضع مكافأة ضخمة مقابل قتله أو اعتقاله. ولم يكتف النظام بملاحقته فقط، فجعله يتألم على عائلته التي فقد منها 4 إخوة، وكان هدفا دائما لمحاولات الاغتيال، ناهيك عن حصار شديد عاشه مع رفاقه في مدينة حمص. أما عن جسده فتلك قصة أخرى، فهو الجسد الذي تعب من الإصابات وأنهكته الهجرة والغربة المتكررة، فقد تعرض على مدار سنوات للعديد من الإصابات، إن كان خلال قصف النظام للمناطق التي تواجد بها أو في المعارك التي خاضها عبد الباسط. ورغم الهجرة والألم أصر على إكمال الطريق إلى النهاية ليخرج من حمص إلى إدلب ويقاتل النظام الجديد، مؤسسا لواء حمص العدية الذي تمسك على العمل بثورية رغم الإغراءات وتضييق الفصائل المتشددة عليه. بقي الساروت ثوريا منذ أول هتاف له وحتى آخر نفس له في تلك الدنيا، ورافضا للتجاذبات السياسية، مؤكدا على ثورية الحراك السوري وثابتا على مواقفه التي صرخ بها لسنوات. رحل الساروت عن عالمنا في 8 يونيو عام 2019 متأثرا برصاص النظام الذي صرخ بوجهه لسنوات خلال آخر معركة له في أرياف حماة السورية. رحل الساروت وخسرت الثورة السورية حارسها وآخر أيقونة لها التي أحبها الجميع وخرجوا خلفها. رحل الساروت الذي لم يرضى الشراء والبيع وقال كلمته حتى آخر يوم له. هو البدوي وبلبل الثورة وحارسها وصوتها الذي بقي يصدح حتى بعد مماته. رحل الساروت ابن 27 ربيعا عائدا إلى سوريا على أكتاف محبيه، معلنا عن المشهد الأخير من حياة الأيقونة، تاركا خلفه ألما لن يمحى. ويمر اليوم عامان على رحيل أيقونة الثورة السورية عبد الباسط الساروت، ويعجز السوريون عن إيجاد ساروت جديد لهم، ليبقى اسم البدوي حاضرا في تاريخ ثورة السوريين إلى الأبد. جنة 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 والله يا وطننا، يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب، يا وطن يا حبيب يا ابو تراب الطيب، حتى نارك جنة، حتى نارك جنة.